السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ هاني كنتمنى من هاد la vidéo تكونوا على خير. اليوم البنات غنشارك معكم واحد التبريمه خطيرة البنات، ما نعاودش لكم كيفاش دايرة، واعرة بزاف. عرفتو كديروها هي البنات في الحمام، واناري واش الوسخ يتقطع لكم، وتبقاي تحكي تحكي تسخفي وهذاك الوسخ ما كيبغيش يتقطع. ندوزو البنات المكونات اللي فيها هنايا العكر الفاسي، وفيها النيله، وفيها معلقه ديال الحنة، وفيها معلقه ديال الورد، وفيها معلقه ديال الخزامه مطحونه. المهم البنات ديروا ورقة وقيدوا هاد المقادير، راهم واعرين فيها التبريمه البنات، خطيرة ما نعاودش لكم كيفاش دايرة. راه اللي جربها كيشكر الوالدين ليا عليه هاد التبريمه البنات، راه ما نعاودش لكم كيفاش دايرة. كنتمنى هنايا تجربوها وتردوا عليا في التعاليق كيفاش جاتكم، وكيفاش غتخلي لكم اللحم ديالكم نقي، وكيفاش غتخلي لكم الوسخ ما يتقطعش في الحمام. وديريها وتدخلي للسخون وتسخني واحد شوية وتشلي منها وتبداي البنات الحكان، راه بالك الحكان الا يديك كيطيحوا وهذاك الوسخ ما كيبغيش يسالي. شوفوا كيفاش دايرة البنات، راه خطيرة خطيرة، واحد الريحة طالعه منا ما نعاودش لكم كيفاش دايرة. المهم كما قلت لكم البنات راه فيها معلقه ديال العكر الفاسي، فيها الحنة معلقه ولا جوج معالق ديال الحنة، فيها الورد مطحون، هادشي كلشي طحنوه. هاد العطار كتقول لي يعطيني الورد والخزامه والحنة، كتخلطي هادشي كامل تخلطيه وراه هو يطحنو لك، وتجيبي تخلطيه مع العكر الفاسي والنيله، ودوزي البنات ديريها مع الصابون البلدي، معلقه ديال الصابون البلدي، تخلطيه تهزي من هاد الخليط اللي طحنتي. بعد ما طحني الحنة والريحان والخزامه كما قلت لكم والحنة، كتجيبوه من عند العطار تخلطوا هادشي طحنوه وتغربلي، دوزي فواحد الغربال هكايا يكون رقيق، وعاد دوزي ديري معاه النيله وديري معاه العكر الفاسي. عرفتوا البنات راه ما نعاودش لكم، وتهزي معلقه وديريها مع الصابون البلدي، وعاد دهني بها لحمك في الحمام. راه ما نعاودش لكم كيفاش كتنوض الوسخ وكيفاش داك الوسخ راه ما يتقطعش ليكم، راها خطيرة البنات. داكشي علاش بغيت نشاركها معكم، وترحموا لي الوالدين على هاد التبريمه، راه خطيرة ما نعاودش لكم كيفاش الطريقة ديالها، راه خطيرة ما نعاودش لكم شحال زوينة. ايوا كنتمنى تجربوا هاد التبريمه، واش ما كان تردوا عليا في التعليق. شوفوا كيفاش كتولي هنايا مع الصابون البلدي مع فيها العكر الفاسي، راه كتولي تعطيكم واحد اللون احمر، ولكن العكر الفاسي اللي كيكون والنيله يكونوا دوك المزيانين، ماشي العكر الفاسي مزور، ولا خصكم تاخذوا من هاد العطار اللي يكونوا تايقين فيه كيبيع داكشي vrai مزيان، ولا تاخذوا من عندو ديك التخليطه اللي قلت لكم ديال الورد والحنه والخزامه والريحان، ومن بعد طحنوهم وتغربلوهم وديري معاهم النيله والعكر الفاسي وتخلطوهم مع الصابون البلدي، وسيري للحمام وشوفوا التبريمه كيفاش دايرة وكيفاش تنوض لك الوسخ. الوسخ ما يتقطعش البنات، ولحمكم غيولي كيشعل. ايوا هنا كنتمنى الفيديو غادي يكون عجبكم. دابا هنا غندير على يدي لبنتي كيفاش كدهنوها زعما كيفاش كتولي حمراء. غير دابا هنا انا الليل ما بغيتش نصور لهنايا نحك عليها وتشوفوا الوسخ اللي غادي ينوض. غير دابا قلت لها ديري غير الطريقة وريهم كيفاش غادي يديروا ليها، كيفاش تولي حمراء هيايا ملي كديرها على اللحم ديالك راه كتولي حمراء، لحمك كيولي كله احمر. ملي كتدخلي السخون كتخليها واحد 2 دقائق ولا 3 عاد تعاود تشلي، وارا بالك الحكان، راه بالك الحكان يديكم يعياو يا البنات، وما تبغيش الوسخ يتقطع لكم. وان شاء الله اللحم ديالكم كيولي نقي نقي نقي، ما نعاودش لك كيفاش كيولي بيض اللحم ديالك. كتنقي اللحم البنات، خصوصا الا تبعتوها هاد الوصفة زوينة البنات بزاف هاد الطريقة، والله جربوها باش ما كان خليو لي في التعاليق كيفاش جاتكم. المهم انا درت لها هنا دهنت لبنتي غير يد هنايا في هذا،